عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تلاميذ السنة الأولى إعدادي. مرحبا بكم في قناة إديكاسيون بلوس. غادي تشوفوا في هذا الفيديو إن شاء الله الدرس الأول من الدورة الثانية ديال مادة اللغة الفرنسية. نتمنى بطبيعة الحال تكونوا جبتوا نقاط مزيانة في الدورة الأولى، لأن هذا الشيء هو اللي كيشجعنا وكيفرحنا بطبيعة الحال. هو الهدف من هذه القناة أصلا. غادي نكملوا السلسلة ديال الدروس ديالنا ديال اللغة الفرنسية مع هذا الفيديو هذا الأول في الدورة الثانية إن شاء الله. وغادي نشوفوا la séquence numéro 1. Élaborer le canevas de projet. عندنا حنا في الدورة الأولى شفنا غير لو روسي، القصة، شفنا لي زيتاب ديالها، شفنا الديبي، لاكسيون، الفان، شفنا شنو كيدخل في الديبي، شفنا باش كيبدا بانديكاتور دو طون، فيه كيكون لو فيرب كونجيغي او باسي سامبل، شفنا في لي زاكسيون كيبدا حتى هو بانديكاتور دو طون، كيكون فيه عندنا الوصف واحد لا ديسكريبسيون، كيكون عندنا لي فيرب في لامبارفي، كيكون عندنا لي زاكسيون، كيكون عندنا في الديبي كيكون عندنا ايفينمون اناتوندي، شفنا في les événements ولا les actions accomplir par personnage principal. شفنا l'ami du personnage principal, l'ennemi du personnage principal. شفنا في la fin واحد لو مورال ولا واحد الساجيس، واحد العبرة مستخلصة من القصة. دابا غادي نتعمقوا شوية ونشوفوا بعض الأشياء الجديدة إن شاء الله. غنبقاو في نفس الشيء إن شاء الله، غنبقاو في القصة بطبيعة الحال، وغنشوفوا مسائل جديدة إن شاء الله. قلنا أول حاجة عندنا إلابوغي لو كانفا دو بروجي. لو كانفا قلنا هو لا ستركتور ولا واحد الهيكلة ديال واحد القصة، ديال واحد البروجي مشروع بطبيعة الحال. أول حاجة عندنا ديكاجي لا ستركتور دان روسي. نشوفو كيفاش كنستخرجو واحد الهيكلة ديال واحد القصة. حنا كنا شفنا حتى هذا في الدورة الأولى أول درس، ربما كيتشابهو في الدورة الأولى، ولكن دابا نشوفو أشياء جديدة. عندنا ليطاب دو روسي كما قلنا في الدورة الأولى، عندنا لي زيتاب دو روسي. لي زيتاب هما début du récit, l'événement ولا les actions ولا le milieu، وعندنا الفان du récit، النهاية ديالها. هاد début du récit شنو سو كون فون لي بيرسوناج، شنو كيديرو فيهم البيرسوناج شنو كيديرو في هاد الديبي هذا. كيكون عندنا بريباراتيف، كيكون عندنا بحال تحضيري كيحضر القصة. كيكون ديما داك الراوي اللي كيروي لنا القصة كيحاول يدير واحد الطريقة تحضيرية لهاد القصة. بحالاش مثلا شي واحد اكسبرسيون دو طون كورسبوندون، بحال مثلا ان ماتان، ولا في 2017، ولا اميدي، ولا ان جور، ولا كيبدا يبدا لينا واحد الانديكاتور دو طون باش كيبدا يحضر لينا القصة. مثلا كيقول لك واحد الصباح فقت مثلا مشيت للغابة، وكيبدا يعاود لينا في لي زيتاب. اذا هنا كيكون بريباراتيف تحضيري. هذه اول حاجة. ثاني حاجة لي زيفينمون، كيكون عندنا الديبار وكيكون فيها لاكسيون. هنا كتبدا الانطلاقة ديال الأحداث فعليا. وهنا كيكون عندنا لي زاكسيون، هنا كيدير لينا البيرسوناج لي زاكسيون ديالو. كتبدا لينا مثلا اون اور بلو تار، كيلكوز انستون ابخي، ساعات بعد ذلك، ولا عدة لحظات بعد ذلك. هادشي هو اللغة العربية، وهادو هما لي زيكسبرسيون كنستعملو باللغة الفرنسية. اون اور بلو تار ولا كيلك انستون ابخي. عندنا في النهاية ديال القصة هادي كيكون واحد الغوتور، واحد العودة. مثلا حنا قصة نفترض قلنا لك القصة مثلا شي أصدقاء مشاو دارو واحد الرحلة للغابة. مثلا في البداية غنقولو في الصباح فاقو، جمعوا الأغراض ديالهم، جمعوا المعدات اللي يحتاجو، غندخلو لي زاكسيون. شنو دارو في هاك الغابة؟ مثلا مشاو تلاقاو مع شي وحش مثلا، كنبقاو نسرد لي زاكسيون. هنا الغوتور فان دو روسي، الغوتور العودة ديالهم مثلا للمنزل. على طومبي دو لا نوي، مثلا كنستعمل على طومبي دو لا نوي. على طومبي دو لا نوي باللغة العربية عندنا زعما نزول الليل، اللي بدا كتنزل ليا الظلمة، اللي بدا كينزل الظلام، العودة ديالهم. غنقول بلي رجعوا للمنزل ديالهم مثلا. هذا هو الدرس الأول، ديكاجي لا ستركتور دان روسي. بطبيعة الحال باش نفهمو هادشي غنشوفو واحد المثال. عندنا اكزومبل باج 87، 87 باج 87 راه فيها واحد النص عطاكم كاين في الكتاب. انا حاولت نجاوبكم على بعض الاسئله باش نفهموا كيفاش. اكزومبل باج 87
فيها واحد النص، غادي نشوفو حنا واحد الجواب ديالو هنايا كيفاش خدمت عليه هنايا. عندنا أول حاجة لي طاب دو روسي، début de récit ce qu'on fait le personnage préparatif. هنا هادو راه باينين، هادو شرحناهم. الفراز كورسبوندونت من فين البلاصة فاش كاينة هاد البريباراتيف، البلاصة فاش كاينة هاك التحضير ولا هاداك البداية ديال القصة، ديال هاد القصة هاديك كتبدا من دو، من ديبي يعني القصة كتبدا ديما من الأول. ديبي باش كتبدا بعام ماتان دو فيفريي، واحد الصباح فيفريي في شهر فبراير، واحد الصباح في شهر فبراير حتى اون غوندوني، حتى اون غوندوني، غوندوني بحال النزهة ولا شي نزهة. إذا الديبي ديال هاد الباج هادي 87، داك النص اللي فيها الديبي ديالو كيبدا من البداية اللي بادي بان ماتان دو فيفريي حتى اون غوندوني، حتى واحد النزهة. ليفينمون اللي هما الديبار لاكسيون بادي من دو مينوت ابخي، دقيقتين من بعد، حتى لي دو شيفر، حتى الحليب المعزة، حتى الحليب المعز. إذا هذا هو ليفينمون. لا فان دو روسي الغوتور بادي من دو فيغ 15 حوالي الثالثة زوالا، حتى فان، حتى النهاية اللي هي شينو. إذا شنو كنلاحظو بأن هاد التيبي وهاد ليفينمون وهاد الفان كلشي كيبداو بانديكاتور دو طون، الماتان دو فيفريي، دو مينوت ابخي، فيغ 15. إذا هذا هو مثال بسيط باش نفهمو هاد الدرس الأول. دابا غادي ندوزو لحاجة أخرى نشوفوها. شوفو ايدونتيفي اون ديسكريبسيون دون ان روسي. حنا راه ملي كنكون كنهضر في شي قصة بطبيعة الحال كيكون عندي الوصف، كندير واحد الوصف كنوصف الشخصيات، كنوصف الأماكن، كنوصف الحيوانات، كنحاول ندير واحد الوصف. هاد الوصف هذا اللي كيكون عندي إليمون دو تكست، كيكون عندنا واحد باساج ناراتيف، واحد كنسموه ناراتيف بحال سردي، ولا واحد باساج ناراتيف هو باساج سردي كنسرد فيه شنو واقع. هاد الباساج ناراتيف كيكون فيه انديس، كيكون عندنا واحد الانديس بحالاش باش كنعرف انا واش عندي باساج ناراتيف. كيكون عندي فيه واحد الانديس اللي هو فيرب او باسي سامبل او بارفوا على بارفي. كيكون هاد الباساج ناراتيف كيكون عندنا لي فيرب فيه مصرفين في الباسي سامبل، وفي بعض الاحيان في لامبارفي، بحال اونطخا مثلا، فيرب اونطخي هي اونطخا، اونطخا راه مصرف في الباسي سامبل. اذا هذا الباساج ناراتيف هنا كيكون عندنا واحد الوصف، هنا راه كنعرفو الوصف. إذا هنا كيكون عندنا واحد فيرب في الباسي سامبل و بارفوا في لامبارفي. فيرب دو بيرسيبسيون فعل ديال التصور ولا ديال ماشي استنتاج، بحال تمييز، ولا ديال التصور بحال بيرسوفوار ولا فوا ولا ديستينغي ميزة، ولا رأى ولا ابيرسوفوار رأى. اكزومبل مثلا بحال on l'empercevait on l'empercevait هي زعما ميزة ولا نظرة، مثلا بحال النظر ميزة بالعين ديالو. وكيكون عندنا باساج ديسكريبتيف، كيكون عندنا هاد الباساج ديسكريبتيف اللي كيكون فيه وصفي كيكون نستعمل فيه لي زادجيكتيف. إليمون دو بورتي كنستعمل لي زادجيكتيف، مثلا ادجيكتيف كنستعمل مثلا بحال لونغ، غيدي، ليد، نوف. ولا كنستعمل فيه إليمون دو بورتري أعضاء، مثلا كنستعمل أعضاء ديال الجسم ديال الإنسان، مثلا كنقول لو ني، لا تيت اون سو سويت. إذا هادو هما هادشي كنا شفناه في الطور الأولى في البورتري فالوريزون دي فالوريزون. وكنستعمل مثلا كيبدا إل أفي ان ني كغون، مثلا عنده واحد الأنف كبيرة. إذا هادو هما هاد البلاصة هادي كتسمى لا ديسكريبسيون دون زان روسي. هنا كيكون عندي واحد الوصف، في هاد المراحل هادو كيكون عندي واحد الوصف. الباساج ناراتيف كنستعمل فيه فيرب كيكون في الباسي سامبل ولا في لامبارفي. فيرب دو بيرسيبسيون كنستعمل لي فيرب دو بيرسيبسيون. وهاد الباساج ديسكريبتيف ديال الوصف كيكون عندنا نستعمل فيه زادجيكتيف ولا إليمون دو بورتري، ونفس الشيء باش نفهمو غنشوفو واحد ليكزومبل. غنشوفو اكزومبل باج 90، باج 90. الباج 90 حتى هي عطاكم فيها واحد النص.
غنشوفو لا ستركتور دو تكست. عندنا ناراسيون اللي هو سردي، فيرب دو بيرسيبسيون و ديسكريبسيون. عندنا لي فراز عفوا عندنا لي فراز. عندنا البلاصه اللي فيها لي ناراسيون كنشوف البلاصه اللي بادي اللي كيكون فيها لي فيرب في باسي سامبل، و بارفوا في بعض الاحيان في بعض الاستثناءات كيكون لي لامبارفي. اذا ملي غادي نشوف البلاصه اللي فيها لي فيرب في الباسي سامبل غنلقى هما الفراز فراز ان و دو. فراز ان و دو، الجمله الاولى والجمله الثانيه فيها النص. الجمله الاولى والجمله الثانيه كيكون فيهم لي فيرب في الباسي سامبل، غيلقى حتى واحد جوج ولا ثلاثه كيكونوا في لامبارفي. المهم هذاك هي البلاصه ديال ناراسيون. مزيان. الفيرب دو بيرسيبسيون، ملي غتشوفوا الفيرب دو بيرسيبسيون ملي تقلبوا في النص غتلقاو ابيرسوفوار. ابيرسوفوار كاين في لا فراز 6. في لا فراز 6 غتلقاو لا بيرسيبسيون هو ابيرسوفوار، غتلقاو في الفراز 6. وعندنا لا ديسكريبسيون. لا ديسكريبسيون الوصف غتلقاو بان كاين واحد الوصف فما واحد كيوصفو لينا واحد الشخص، غتلقاو من لو نوفو ايتي حتى لاغريني دو كلو. غرين دو كلو هي تقليم الاظافر، هي كيقطع الاظافر ديالو. غتلقاوها هنا كاين واحد الوصف، هنا غتلقاو واحد الوصف هنايا لو نوفو ايتي غتلقاوه مباشرة من هاد الفيرب، من بعد هاد الفيرب هذا في لو نوفو ايتي غتلقاوه من بعد هاد الفيرب ابورسوفوار. غتلقاوه حتى هي في الفراز 6. وحتى الغريني دو كلو هنا غنلقاو واحد لا ديسكريبسيون واحد الوصف. والوصف بطبيعة الحال رانا كنستعملو فيه الفيرب اتر مثلا ايتي، ولا فيرب افوار افي. كنستعملو فيه لي فيرب اتر و افوار بزاف. غنشوفو فير اون بروبوزيسيون اي لا جوستيفي. غنشوفو واحد البروبوزيسيون و لا جوستيفي واحد الاقتراح. هذا درس ديال لا لونغ في هاد لا سيكونس هادي. هاد لا سيكونس هادي الاولى في الدور الاولى في الدور الثاني عفوا غنكون فيها ثلاثه الدروس، جوج ديال ليكتور وواحد ديال لا لونغ. هذا هو ديال لا لونغ. فير اون بروبوزيسيون اي لا جوستيفي. فير اون بروبوزيسيون اي لا جوستيفي. غنشوفو ملي كنبغي ندير شي اقتراح، ملي كنبغي نقترح على شي شخص شيء معين، كيفاش كنقترحو عليه، شنو هما العبارات اللي كنستعمل. ليكسبرسيون بور بروبوزي، عبارات باش كنقترح. وغنشوفو لا جيستيفيكاسيون هي التعليل، كيفاش كنجيستيفي القرار ديالي. اكسبرسيون بور جيستيفي، شنو هما العبارات اللي كنستعمل باش كنبرر ولا كنعلل هاك الاقتراح ديالي. مثلا غنشوفو ليكسبرسيون بروبوزي، جو بروبوز اقترح عليك، ولا جو سوجيري على نفس الشيء حتى هي بحال اقترح عليك، ولا بحال اقترح عليك بحال جو بروبوز. ولا كو ديري فو دو، ولا ماذا تقول عن هذا. مثلا كتقترح على شي واحد مثلا شي هاتف، كتقول شنو كتقول على هذا الهاتف هذا، شنو كتقول على هذا الهاتف. اذا كتقترح عليه كو ديري فو دو، وكان بلاصه هاد النقط هادو كندير داكشي كنقترح مثلا هاتف، ولا كو ديري فو دو داكشي اللي كنقترح مثلا كتاب ولا هاتف ولا كيما بغا يكون. هادو هما العبارات ديال الاقتراح اللي كنقترح شيء معين على شي شخص. هنا ليكسبرسيون بور جيستيفي هي العبارات باش كنجيستيفي ولا باش كنبرر داك الاقتراح ديالي. كندير كار ولا باسكو، كار لأن، ولا باسكو. غنشوف واحد ليكزومبل هنا. جو بروبوز دي رومون بور جون كار ils sont intéressants. كنقترح الروايات على الشباب لأنهم جد مهمين، لأنهم جد مهمين. مزيان. هنا مثال، هذا واحد مثال. ولا قال لي مثلا استخرج لي، مثلا استاذ يطلب مني يقول لي استخرج ليكسبرسيون دو بروبوزيسيون، نقول ليه جو بروبوز. جو بروبوز هي ليكسبرسيون دو بروبوزيسيون. قال لي مثلا استخرج لي ليكسبرسيون دو لا جيستيفيكاسيون، هي كار دو جيستيفي، هي كار. وهذا دي رومون بور جون، هذا هو الاقتراح اللي عندي. دي رومون بور جون هذا هو الاقتراح، والتعليل ديالي هو سون انتريسون لأنهم جد مهمين بالنسبة للشباب. هادو هما تلات الدروس اللي عندكم في هاد السيكونس الأولى في الدورة الثانية. نتمنى الفيديو ينال إعجابكم وتكونوا استفدتوا بطبيعة الحال، لأن هذا هو المغزى من القناة. تكونوا استفدتوا إن شاء الله. ما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم، وديروا لايك للفيديو، تابوناو في القناة. اللي عنده شي تساؤل ولا شي اقتراح يتواصل معايا في لي كومونتير، وراه تلقاو في الوصف ديال هذا الفيديو هذا في الاسفل ديال الفيديو غتلقاو. غنخلي لكم في باج فيسبوك وحتى الكونت في الانستغرام
اللي بغى يتواصل معنا. الله يوفق الجميع.